تواصل بلدية العين تنفيذ المشاريع الهادفة إلى زيادة المساحات الخضراء في العديد من المواقع الاستراتيجية ضمن الأحياء الجديدة والمناطق ذات الكثافة السكانية العالية. علي النعماني والمزيد. تمثل المساحات الخضراء في منطقة العين رئة طبيعية ذات مشهد جمالي تتمتع ببنية تحتية متكاملة، وتعد محورا أساسيا في التخطيط الحضري المستدام لبلدية مدينة العين التي لا تذخر جهدا في ترسيخ مكانة المنطقة وجهة خضراء مستدامة. وتبلغ إجمالي المساحات الخضراء في منطقة العين حوالي 17 مليون متر مربع، تشمل الحدائق والمساحات التجميلية ضمن حرم الطرق. تولي بلدية العين اهتمام بتوسيع الرقعة الخضراء وصيانتها ورفع كفاءتها التشغيلية في أوقات الذروة في المرافق الترفيهية اللي تشكل جزء أساسي من المساحات الخضراء، وذلك وفق أعلى معايير الاستدامة البيئية المعتمدة عالميا. طبعا وتهدف البلدية في تطوير عدد من منتزهات الحدائق التخصصية مثل الحدائق التعليمية وحدائق النباتات المحلية، بالإضافة إلى تخصيص مناطق خضراء للأنشطة المجتمعية، واللي يسهم في توفير بيئة صحية وآمنة تدعم أنماط الحياة النشطة. تولي بلدية العين اهتماما كبيرا بتوسيع المساحات الخضراء وصيانتها ورفع كفاءتها التشغيلية في أوقات الذروة، وذلك وفق أعلى معايير الاستدامة البيئية المعتمدة عالميا. ركز بلدية مدينة العين على إشراك المجتمع من خلال تنظيم فعاليات مجتمعية وبيئية متنوعة في مواقع مختلفة في مدينة العين تقرب الجميع من الطبيعة والاستدامة. فقد نظمنا فعاليات أسبوع تشجير لتعزيز دور الزراعة في حياتنا من خلال توزيع شتلات أشجار محلية مثل الغاف والسمر، وتعليم الأطفال طرق الزراعة الصحيحة، وذلك منح كل فرد فرصة للمشاركة في توسيع الرقعة الخضراء لترسيخ مكانة العين كمدينة خضراء مستدامة. جدير بالذكر أن 16 حديقة من حدائق مدينة العين حصلت على جائزة العلم الأخضر العالمية عام 2024، منها 3 حدائق تشارك لأول مرة في الجائزة. احتفى معهد الشارقة للتراث بفعالية موسم